السلام عليكم شباب، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. رجعت لكم فيديو جديد وشغلة جديدة. مثل ما تشوفون شباب، هاي العاكسة المكزمة ال 850. صراحة هالايام دا اسوي تجارب على ال DC حتى اطلع بافضل فيديو. البارحة انه لودت على البطارية load كامل، وانا كنت مطفي العاكسة load كامل بال DC، واكو دارة ثانية غير بالفيديو ما كل شيء يعني. فشوفوا شباب، هذه العلامات او هذه الليدات المشتغله، ال main وال E change وال low battery وال no load، هذه من تطلع بالمكزمه شنو معناتها؟ هذه من تطلع بالمكزمه شنو معناتها؟ شوفوا شباب، هذه من تطلع بالمكزمه تعني انه البطارية ورا ما اشتغلت اخر شيء وطفت الشبكه، انه البطارية ما تشتغل او هابطة كلش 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 ورا ما انطفت. يعني عندك شيء اكيد هاي تطلع العلامات ورا ما تنطفي عندك الشبكة، وورا ما تجي تشتغل الكهرباء تطلع لك هاي العلامات، انه low battery و no load وال E change وال mains on. فهسه احنا راح نرجع نشحن البطارية، وهي كانت طبعا ما بيها شيء، صح نص عمر وزينة، بس من لودت عليها نزلت الفولتية لحد 5 فولت، ماكو اي ايعاز من العاكسة. شيكت الاقطاب مال العاكسة ما قاعد تنطي فولتية، لان هي تريد تتحسس انه الفولتية 12، وشيكت الفولتية على البطارية انه 12 بس، يعني كلش هابطة 12 بس، ما يعني مجرد قراءة، مو load صحيح، لان العاكسة تحب تلود عليها حتى تشوفها تتحمل، حتى تعطيها شحن اكثر. فهاي الليدات اللي موجودة تقول لك البطارية منتهية بشكل، ولو تبدلها لو تشحنها حتى توصل قدرة انه انا اشحنها وتشتغل بشكل طبيعي. فهذا الفيديو حاب انه اوضح لكم شنو هاي العلامات الموجودة والليدات الموجودة بالعاكسة المكزمة. وشكرا لكم ومع السلامة.